البنات، نتمنى تكونوا بخير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو. دابا حنا داك الخيط اللي برمنا ها هو غادي يجينا دابا الجلابه هذه باش المبتدئات باش نطلعوها من القدام. تنضربوا في الثوب هكا، وهاد الغرزه تنشدوها هكا، ها هي تنشدو في الثوب، تنخليو واحد المسافة تقريبا ديال سنتيم ولا قل شوية. تنديروا الغرزه الاولى. راه درت لكم هذا اللون مختلف على اللون باش غادي يبان لكم في الخدمة. هكا ها هي، ها جوج غرزات، ها ثلاثة، ها اربعة. هاد سميتو راه ممكن ديروها في 3، في 2، في 5، في 6، في سميتو الا كنتو بغيتو تطلعوها من الفوق حتى لتحت. هكا ها هي. والبرا دائما تنطلعوها من الوسط ديال الخيط. ها هاي دائما تنضربو في الثوب. ملي كنا جايين كنا تنديرو الخيط هكا وكتدخل، دابا غادي نوليو نديرو ليه هكا، تنلويوه هكا هكا. ها هي ثاني تنطلعو من الوسط. ها هي باش المسافة اللي كنطلعو ما بين الثوب باش تمشي لينا الرنده مقاده، ماشي الثوب يتكمش ولا الرنده الا قربناها لبعضياتها غادي تدير لينا، غادي تجينا مدايره بزاف مزاحمه. خاصنا نديرو هادي هكا الخيط جا نديرو نيشان ديال هذيك العودة باش تجينا الخدمة مقاده. ها هي دابا تنخدمو تيمشيو الغرزات، ما مكمش لا توب لا والو. هاكا العيور راه كنضرب وحده كتعطيني وحده الاخرى، فين ما كدير كندير بيناتهم. ها هي غير بشوية علينا راه نتعلمو، غير وحده بوحده وحده بوحده راه نتعلمو. هاك بقاش دابا انا ضربت هذه في الجنب، ها هي عاطياني الاخرى هنايا. هكا تنضرب في العقدة اللي في الغرزه اللي قدامها. هاك يعني عندنا 4 ديال الغرزات خاصنا نطلعو بهم الا كنا بغينا نطلعو الجلابه. هي دابا كمل لينا الخيط، ما نديروش هنايا وعاد نديرو سميتو، غادي ندخلوه في الثوب هكا ما تيجيناش ال défaut. حنا غادي نركبو دابا هذاك فين خشينا هذاك هنا فين غندخلو البرا هكا، تنهزو تاني هذيك التخريصه. وإلا تقاضى لينا الوسط ثاني راه تنديرو نفس سميتو، تنديرو هذا ونزيدو العقدة اللي هذيك اللي فين غنديرو الخرصه اللي قدامها، وغادي نديرو هكا باش ما تجينيش العقدة هنايا. كون درنا العقدة وزدناها التخريصه غادي تجينا بحال. درت لكم هذا اللون مختلف باش تبان لكم الخدمة واضحة. ما الا كان اللون في اللون شوية تتجي زوينة، ولكن ما تتبانش بزاف. هكا تنتبعو، وراه نبداو بجوج كاع الا ما عرفناش، نبداو بثلاثة بشوية بشوية. داك القياس لا غادي نقدروا عليه، نبقاو ندربوا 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 حتى نعرفوا الخدمة كيفاش، ونديروا ديك الساعة راه نوليو نديروا اللي بغينا، هي بشوية بشوية. نوريكم الا تقطع لكم مثلا، الا كمل لكم الخيط مثلا الوسط هكا بحال هو كمل لينا دابا هنا الخيط، غادي ندخلو واخا هكاك، غادي ندخلو تاني هنا. غادي ندخلو هنا وغادي نركب تاني، وغادي نجي دابا عندنا هذيك الغرزه ها هي درناها هنا، كاينه لينا وحده هنا في درنا جوج، بقاو لينا جوج، غادي نديرو هكا. راه الخيط دخلناه صافي مشى، غنديرو ليه هكا هكا. بلاتي نزيدكم واحد السطر تشوفوا كيفاش تاني ندير في البلاصة فين خشيت هذاك الخيط، غادي ندير الغرزه. ها كنت تجي الخدمة، تندير تاني وحده ها هي، ها ما تتجي لا عقده لا حتى شي حاجة، تيجي الخدمة نقية وزوينه. ها هي هاك، هذه وريت لكم دابا كيفاش الا تقضى لكم في الجنب، وريت لكم كيفاش الا تقضى لكم في الوسط. راه بالنسبة واخا تعلموا ان شاء الله حتى الرنده كبيرة، راه هذه هي نفس سميتو اللي كدير. غادي نوريكم كيفاش باش هو الخيط اصلا ما غيتقطعش لينا، حيت خادمن عليه، ما نخافوش الرنده تقطع وتيكون نقي. ها هو شتي كيفاش جا. هذا هو الشكل النهائي ديالها، واللي ما عرفاتش شي حاجة ولا ما فهماتهاش تكتب لي في التعليق. وبسلام عليكم، وما تنساوناش في لايك.